قاعدين في القاعة الولاد، مرحبا بكم في الفيديو جديدة. قاعدين في القاعة دقيقة بركة. OK، ريقلين normalement. انا روزي normalement نعملو قبل ما نبدا الفيديو، puisque انا عبد داخل بعضه في حياته. انتوما قاعدين تسمعوا قلت فاش تحكي يا بنت، تحكي لنا ابدا الفيديو يرحم والديك. والله انا باش نبداو تو الفيديو Q&A. الفيديو اللي ما عرفش معناها Q&A، معناها اسئلة واجوبه. اخترت السؤالات اللي ديما يتسالوا لي. قاعدة نغزر هذيك خاطر فما chargeur وحده يتحرك. اخترت السؤالات اللي ديما يتسالوا لي. 90% من اللي كليكيو على الفيديو هذايا خاطر ال titre. قول لي انت اش معناها توا ال titre اللي كتبته و clickbait ودرا شنو؟ ماهوش clickbait ال titre. OK، يعني باش نفسر لكم شنو نحكي في السؤالات اللي تسالوا لي. فما شكون سالني اسمه خليل شواشي، قال لي باش تعمل فيديوهات مع مكي ولا صبري ولا كعي، ما نعرفش كان الاسم صحيح. وفما شكون اللي هو شكون اخر هذايا اللي هو ادم بلك. ثم projet gaming channel، كان اي شنو les types تاع ال games اللي باش تلعبهم، sinon علاش فما projet gaming channel. يوفى ال bac ال chaîne هذا باش تتبدل. كيفاش تتبدل؟ مش معناتها باش نبدل اسمي، ومش معناتها باش نبدل منظري، ومش معناتها منظري ممكن يتبدل. ال chaîne هذايا باش تولي chaîne gaming، على خاطر ال projet نتاعي في الصيف هذايا gaming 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 و gaming. مش معناتها استنيني باش نوضح حاجة. كان انت ماكش gamer فهمت، مش مشكلة متحيش abonner. يوفى الباك وجي سي فما game ال chaîne باش تولي gaming. اش معناتها باش تولي gaming؟ معناها باش نولي نهبط gameplays ان شاء الله في الصيف، باش نحسن في ال matériel، خاطر انا نحب نعمل gaming، خاطر نتوما تحبوا نعمل gaming. اما مش توا. فما حاجة اسمها باك، حاجة اللي اسمها باك هذيا هي حاجة خايبة خايبة برشا، خاطر الباك القراية بصفة عامة ضيعتني على اليوتيوب. شنو خير، ملاوي بالسلاميدو بالعظم ولا كسكسي باللحم؟ مهدي النابلي. OK مهدي، انظر باش نفهموا في حاجة. البيتزا خير منهم زوز. مران بو عليك، اقرا لي شنو كاتبه في جبيرة تاع يدك مكسورة. جبيرة نتاع يدي مكسورة، ما تنجمش تكون جبيرة في يدي مش مكسورة. هايا جبيرة، فسروا لي نتوما، واحد منكم يفسر لي كيفاش باش نقرا انا هذا، كيفاش تطلب مني باش نقرا حاجة هكا. لؤي مديني، مش كان قعدت تقرا خير. بسام قروط، علاش ما ترجعش تعمل فيديو مع صاحبتك اللي كنت تصور معاها في 2010؟ شو نفسر لكم حاجة، توا انتوما محسوب 5.6، حاسه روحي نعمل في خطبه، يعني انا من حقكم انتوما ومن واجبي ايه تعرفوا الماضي الاليم نتاعي. هذه حاجة من 2012 قاعد تبع فيا، حاجة عملتها وانا ندمت عليها، حاجة هذيا لازمكم تعرفوها. في 2012 واحد كان قاعد هكاك، كان قاعد رايد، شفت صار لي، حطيت ال PC، حليت ال webcam، حطيتها noir et blanc، بديت نغني هكاك. النهار هذاك انا نحبو يتفسح، تحكوا لي عليه زي الفيديو، انا فديت وروحي طلعت وراني كبرت وما عادش هكاك. OK ياسين هز فيه خطرت لك باش تولي youtubeuse. خطرت لي باش نولي youtubeuse يا خويا. انا قاعدة هكايا، قاعدة نتفرج في الحيوان، نلعب في les Sims هذوك اللي تربي عائلة وبعد تغرقهم الكل في piscine. كي قلت اي برا نعمل chaîne يوتيوب، مشيت عملت chaîne يوتيوب معناها في الصيف. منتصر خليفي، نجم تسكواتي بارادجي، نسكواتي حتى ب5 بارادجي. طرق عادي. Do you have any YouTubers that you look up to? Logan Paul's vlogs وأسام بوجع. تصور انت نهار ال système نتاعك يتبيرات، والكونتوات والمتباسات الكل يتبيرات، وال compte نتاع اليوتيوب يراتا، وال PC نتاعك يتدمر، شنو باش تعمل؟ خويا انت توا انا نقرا في question تاعك دمار الشام، نخمم فيها الحكاية برك، نقعد انا كيكا نقعد قاعدينك. هشام مبروك، حلمك as student your dreams. نحب نخرج من البلاد كيما 90% من العباد اللي تتفرج. نحب نخرج من البلاد. كسمع نقرا حاجة عن ال gaming. حلمك كنت YouTuber. ال contenu اللي نحب نقدمه لليوتيوب نبدا عامله عليه جو وانتم عاملين جو ونكبروا، مش 6000 كهو. سليمة، شنو تخمم في ال community تاع ال gamer توانسة وكيفاش تحسنها؟ Do you see any special future من ال community؟ بنات bien sûr. انا نرى اللي ال gamers التوانسة البنات ماهمش قاعدين يظهروا في روحهم برشا. ديما تلقى طفله تلعب ما تقول لحد اللي تلعب كبنات انثى اناثي لازم نظهروا روحنا، لازمكم تكونوا كاسحين. OK. كيفاش تحسن ال community؟ تحسن ال community كما قلت لك، تظهروا رواحكم، نعملوا meetings، نعملوا événements، نعملوا live streams، اي حق حاجة. في الصيف زاده. Along مع ال gaming باش نولي نعمل live streams. Okay، اني قلت لكم تقولش ايه ما قالتلكمش ولاد خير منا، الولاد ماهمش خير منا راهو. Okay، هلا مندي، désolée كان قريت اسمك بالغلط. كون اكثر واحد تحبه في groupe فاضيين شغل and keep your great job. نحب، I love you too، I love you so much. شكون اكثر واحد نحبه في groupe فاضيين شغل؟ انا نقول مثلا يا خويا نقول بلقيس، نحب بلقيس، يجيني فتحي يقول لي كيفاش قلت بلقيس، كنت تقول فتحي يجيني احمد كيفاش يقول لي كيفاش قلت احمد، وكان باهي انا نحبهم الكل. كيف تنجم تنظم وقتك بين اليوتيوب والقرايه وسهل باش تقد فيديو ياخذ وقت ياسر؟ معناها انا مانيش منظمه، انا انسان في حياتي الكل مانيش منظمه، مانيش منظمه. اما قاعدة نحاول. نهار الاربعاء جاي bac blanc، قاعدة نسجل في فيديو تو. حمدي الواه اخترت اليوتيوب؟ فما ناس تحب تولي في، فما ناس تحب تولي تدخل l'événement بلاي، فما ناس تحب تعبر على رايها وتعمل new friend، وانتي عليه؟ ما نحبش نولي famous. جيت نحب نولي famous راني مشيت ال casting ولاد مفيد. ال but نتاعي هو communauté كي العائلة الثانيه، نعبر معناها شو نعبر جرب باش نعبر فيديوهاتي الكل هو تنبير، فما exchange، معناها انا نزيدكم حاجة وانتم تزيدوني حاجه. عرفت كل فازت هذوكم. وضيعت التليفون، تليفوني وين؟ تليفوني وين؟ شفت كيفاه كي ما تركحش، شفت شو يصير؟ صحيتك توا ضيعت شطردك.